السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله نستعرض مع بعض كده مسدس انكو 600 سي سي للي حابب يجيب مسدس سعره يعني هادي، تقريبا عامل بتاع 20 او 25 دولار. طبعا احنا مش بنعمل دعاية للمسدسات او حاجة، هتلاقي عندكم قائمة تشغيل خاصة بالمسدسات، جايبين فيها الحمد لله جميع انواع المسدسات على قد ما ربنا بيقدرنا، الساتا والاواتا والديفيلبس والصيني ومش الصيني. يعني الحمد لله بنعرض بس الافكار علشان خاطر اللي عاوز يستفاد بمعلومه ويعرف يعني ايه مسدس ويعني ايه اتش في ال بي ويعني ايه القصه ديا. فان شاء الله هتلاقي عندكم في الوصف طريقه رش المسدس ده بيرش ازاي. يعني الحمد لله رشين بيه بويه وورنيش، ورشين بيه الجنب كله حته واحده، ورشين بيه كل حته على قدها. بدايه في اول الفيديو كده، المسدس على فكره هيظهر لكم دلوقتي على الشاشه، هو مش في الكرتونه. وهنا طبعا كان في مفاتيح وحاجات، لكن ان شاء الله المعلومات اللي هنتكلم فيها بامر الله تبقى حلوه، عشان خاطر هنفصص الكتالوج دون كده الى حد ما مع بعض. يعني الرايه بتاعته كام والهواء بتاعه والكلام من ده. طبعا بيكون معاه مفتاح وفرشه وكلام من ده، بس الحاجات دي مش متوفره معايا دلوقتي. والمسدس بيجي لونه برتقاني، عشان هيظهر لكم على الشاشه دلوقتي ان هو لونه ستانلس كده. ده وانا مسكت اللون البرتقاني شلته تماما. طيب نعرف بقى المسدس كده. ده مسدس انكو 600 سي سي، الموديل بتاعه اي اس جي 1061. وقلنا في الوصف عندكم هنسيب لكم اكتر من فيديو لطريقته وهو بيرش اللون، وهو بيرش الورنيش، وهو بيرش جنب على بعض، وهو بيرش كل حته لوحدها. هتلاقوا عندكم الفيديوهات عملي في الوصفه يا رجاله، وهيظهر لكم دلوقتي الشكل بتاعه بالزراير بتاعته بالكلام ده كله. ولكن هتلاقوا اللون البرتقاني مش شال، لان انا شلت البرتقاني دون بالمزيل. ناخد فكره كده، اللي حابب بقى يشوف الكرتونه مش عارف ايه، يعني ياخد فكره. ادي الكرتونه اهي بنصورها لك. يمكن انت ممكن تكون عايز تجيب المسدس وعايز تشوف الكتالوج من جوه قبل ما تجيب شكل الكرتونه، فالفيديو ده معمول لي كده ان شاء الله علشان خاطر تعرف الحاجات دي. ادي الكرتونه، طبعا قلنا بيكون فيه مفتاح لكن هي فاضيه دلوقتي. ادي شكل الكرتونه، لو حابب تعرف شكل الكرتونه اعمل انت بقى لقطه شاشه وترجم الكلام ده كله. انكو 600 سي سي مسدس، يعني جبناه جربناه شغال كويس بصراحه، بقى له ما شاء الله معانا فتره وبيرش، يعني مش ما بيرشش. وكنا عاملين بقى حلقات اللي هم ايه الفرق ما بينه وما بين البتاعه دي. اللزقه دي على فكره انا مجرد ما اتغسل وكده شلت اللزقه دي، اتشالت بسهوله اصلا، فانت هتشيلها يعني، اللي هي اللزقه البرتقاني دي. هنا يعني بيقول لك توصل، وطبعا مهم جدا الفلتر، وهنا الوصلات السريعه. ادي هنا نفس الكلام اللي مكتوب الناحيه التانيه. ادي الكمبروسر بتاع انكو معروض. عاملين احنا حلقه عن الكمبروسر الصامت، ده مش صامت تقريبا. فيكم على القناه عندكم هتلاقي حلقه عن الكمبروسر الصامت 40 لتر تبع انكو برضو. وادي الموديل بتاعه. نيجي بقى نستعرض الكتالوج، ودون اللي ان شاء الله نتكلم على شويه معلومات حلوه كده. دون انكو مسدس هواء اتش في ال بي. يعني ايه اتش في ال بي؟ يعني شركات المسدسات عامله مسدسات نظام، ده نظام مسؤول عن ضغط الهواء، ملوش دعوه بالبويه. اتش في ال بي دون مسؤول عن ضغط الهواء. يعني عاملين في الشركات اي شركه مسدسات انكو، ساتا، اواتا، ديفيلبس، مش عارف ايه، اي ماركه عامله حاجه اسمها اتش في ال بي وحاجه اسمها كونفنشنال. ايه الاتش في ال بي ده؟ اتش في ال بي دون يعني بياخد من هنا ضغط هواء عالي، بيطلعوا من هنا ضغط هواء ضعيف. دوت مسدس بردك، ده معمول له حلقه عندكم على القناه على فكره، للي حابب يشوفه يعني برضه. المسدس بياخد ضغط هواء من هنا 2 بار، بيطلعوا من هنا هون 8 من 10 بار. طب ليه مش بيطلع 2 بار؟ هي عامله مسدس بردك بياخد من هنا 2 بار وبيطلع من هنا 2 بار، بياخد 3 بار ويطلع من هنا 3 بار. ولكن عامله دون علشان خاطر لو انت عاوز الدهان اللي ينزل معاك ينزل بضغط هواء ضعيف، عايز انت يكون في خرزايه، عايز تعمل بونطه مثلا في الورنيش زي الفابريكا دون يساعدك على كده، هو يعمل لك الخرزايه، يعمل لك بونطه الفابريكا زي ما بيقولوا. في بينه بقى اللي هو النظام الار بي او الكونفنشنال، اللي هو بياخد ضغط هواء عالي، يعني هياخد من هنا 2 بار هيطلع لك من هنا 2 بار. طيب الفرق بينهم ايه؟ الدهان اللي نازل من هنا واحد، طول ما انت ما بتدوس على الابره دي، في هنا ابره اهي، الابره دي مجرد انت ما بتدوس كده هون الدهان بينزل. يعني لو ما فيش هواء داخل من هنا اهو هتلاقي ده بينقط دهان. تمام؟ فادي ضغط الهواء دخل دون اتش في ال بي. يعني ايه؟ يعني هيطلع البويه بتاعته لغايه هنا اهو.
هيفضل يضخ الهواء مع الدهان لغايه ما يطلع هنا اهو. طب لو النظام الار بي زي اللي في الساتا مثلا او الترانس تك في الديفيلبس، هيطلع لك البويه لكن هيطلعها لغايه هنا اهو. ليه؟ ضغط الهواء بقى عالي. اما الاتش في ال بي يعني بيطلع ضغط هواء ضعيف. فدون كده يا رجاله. يعني هل كده ان هو مثلا مش حلو؟ لا حلو، ولكن ليه شغله. طب يعني هل ده ما يرشش معايا؟ لا، احنا راشين بيه بويا وورنيش وعاملين بيه الحمد لله شغل عالي قوي. ونفس الكلام في المسدسات العاليه الاواتا اللي معانا والديفيلبس والكلام ده كله برضك عاملين بقى شغل عالي. الرك كله على اللي ماسك المسدس. ولكن الشركات بتعمل لك ايه؟ ده فونيا واحد واربعه. يعني هل فونيا واحد واربعه ما يقومش بدور فونيا واحد وثلاثه؟ لا يقوم لو قفلت الابره شويه. ما هو يعني ايه فونيا واحد واربعه؟ دي الفونيا اللي مش عارف الفونيا. لو جينا بصينا هنا اهوت كده، ادي نفتح الكتالوج صفحه صفحه اللي حابب يشوف الكرتون والصفحات. دوت الفونيا بتاعته 1.4. يعني ايه 1.4؟ يعني الفتحه دي، شايفين الفتحه دي اهي دي هو مكتوب عليه ده 1.7 مالناش دعوه. شايفين ده مش المركب، مش دوت، ده احنا جايبين المسدس ده كده ايه بس كده. شايفين الفتحه الصغيره دي اللي عماله يتشال منها الابره دي اسمها فونيا. كل ما الفتحه دي كانت اوسع كل ما الرقم عالي. يعني ده 1.7. الواحد واربعة بتاع الجي هتلاقي الفتحه دي اصغر من كده اهوت. تمام يا رجاله؟ يعني مثلا معانا مسدس تاني اهوت. بصوا الفونيا ده، بصوا الفونيا هنا، بص صغيره خالص ازاي. ليه؟ ده فونيته نص ملي. فونيته نص ملي. تمام؟ بصوا الفونيا ده، دي فونيته 1 ملي وسبعة من عشرة، ودوت فونيته 1 ملي واربعة من عشرة. فادي اللي مش عارف الفونيا. علشان خاطر كده بنقول لو انت بقى مثلا محتاج اللي انت تخلي مسدس واحد واربعة فونيته زي واحد وتلاتة، يبقى انت كده تعمل ايه؟ تقفل الابرة شوية. تقفل الابرة، تخلي الدهان اللي ينزل ايه؟ قليل. ما هو كل ما الفونيا وسعت كل ما الدهان اللي بقى يطلع اكتر. طب ما انت لو قفلت الابرة اللي مسؤولة عن تدفق الدهان، ما هي دي كل ما انت بتقفل كده كل ما انت بتقفل كده كل ما الابره دي ما بتعرفش ان هي تدوس. يبقى انت بص نيجي ندوس كده، بص الابره مش عايزه ترجع ورا اهي. نوسع سنه كده كده يبقى انت فتحت ايه؟ سنه. تمام؟ اصبح كده الدهان بدأ يقل معاك. يبقى انت كده خليته من مسدس من واحد واربعة لواحد وتلاتة، ولكن مش هيكون بنفس جودة الواحد وتلاتة. مفهوم يا رجالة؟ ولكن انت ممكن تقلل كمية الدهان عن كده. يعني مسدس فنيته واحد ملي مثلا، ادي الراية بتاعته هتبقى عاملة كده اهو. البوية هتبقى ايه؟ كتيرة كده. طب واحد واتنين نفس الكلام، الراية تبقى عاملة كده اهو نفس حجمها ولكن البوية اكتر. واحد واربعة الرايه عامله كده اهو زيها لكن البويه اكتر واكتر. فاهمين يا رجاله؟ واحنا عارفين اللي مسؤول عن كميه خروج البويه ده. يبقى انت من دون ممكن تحولهم من واحد واثنين واحد وثلاثه، ولكن مش هيكون بنفس الجوده او اللي هو مصنع ليها. مفهومه كده يا رجاله؟ ادي اللي حابب برضك يشوف ادي الكتالوج من جوه اهو. صور انت بقى لو عايز تصور وتعرف الداتا شيت بتاعتك المواصفات اهي. تعمل لقطه شاشه وبترجمه جوجل تترجم. للي حابب يعرف يعني في ناس بتحب تجيب مسدسات وما بتلاقيش، عايز تشوف الكتالوج ما تعرفش اهو. الحمد لله احنا بنعرض على القناه الحاجات دي للي حابب يشوف الكتالوج يعني او الحاجه اهو. انا رجاله نقلب كده صفحه تانية اهي. هنعرض ان شاء الله مع بعض الصفحات كلها اهوت للي حابب يشوف المسدس من جوه. هنا بيقول لك البيانات والامان ومش عارف ايه وطريقه الرش والكلام دوت زي ما احنا شايفين كده يا رجاله اهو. تعمل انت بقى لقطه الشاشه وتصور مع نفسك وتترجم لو انت غاوي يعني الحاجات ديت اهوت. هنا بيقول لك طبعا لو الرايه فيها مشكله يبقى مشكله ايه، تنظف ايه، تعمل ايه، الكلام ده كله. الحاجات دي موجوده في معظم المسدسات. يا رجاله اللي حابب يراجع الكتالوج ياخد فكره عن المسدس قبل ما يجيبه كده الكتالوج تمام. نيجي نبص هنا الرايه بتاعته. هنا بيقول لك الرايه في منها من واحد وتلاتة لاتنين ونص، 2 بار
600 سي سي الموديل. الرايه بتاعته بتكون من 180 ل 250 مللي تقريبا. يا ريت اللي عارف البيانات ده يا رجاله يعني يسيب في التعليقات ايه خبرته عن الحاجات دي، ايه يفيدنا معاه. ادي اللي حابب، وادي الرايه بتاعتنا. وان شاء الله هتلاقي عندكم في التعليقات طريقه الشغل، طريقه الشغل بتاع الله اكبر الله اكبر، طريقه الشغل يعني عملي، اللي حابب يشوف الفيديو شغله عامل ازاي يعني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.